بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. شلونكم متابعيني؟ ان شاء الله الكل بخير. اليوم اني راح اسوي مرقة بامية. هاي هنا ذبيت اللحمة على النار وخليت عليها شوية ماي، وهسه راح اخليها تنسلق على ما اقلم البامية. هنا اني قلمتها للبامية. هسه راح ابدي احمس الثوم ويا اللحمة وادير عليها البامية. هنا درت الثوم ويا اللحمة، هسه راح احمسه سوا واحمس وياها البامية. هاي هسه هنا راح احمسه سوا البامية ويا اللحمة ويا الثوم. هنا عندي عصير الطماطة، هسه راح اديره بالقدر. هاي هنا بعد ما فارت البامية ويا عصير الطماطة، هسه راح ادير المعجون. هاي هنا ورا ما فارت البامية درت عليها الملح. هاي عيني هنا مرقة البامية كملتها. هاي البامية، وهاي حلاوة الكاكاو والنشا والحليب، وهذا هنا التمن، وهذا فطورنا حبايبي. ولا تنسوني بالاشتراك واللايك.